الظروف الظروف الظروف، اكرهت هاد الكلمه، اكرهت هاد الكذبه، اكرهت هاد الشماعه والعلاقة اللي كيعلقوا عليها الكذابين والمصلحجيين واللا مسؤولين، الكذب ديالهم والاهمال ديالهم والتملصات من مسؤولياتهم، حيت ماشي من اولوياتهم. نتحداكم تكونوا صادقين مع نفوسكم ومع الناس، راه قاصح احسن من كذاب. فشحال من علاقات فشلات والدمرات بسبب هاد كلمة الظروف، وشحال من بيوت شتات بسبب هاد كلمة الظروف، وشحال من ارحام تقطعات بسبب هاد كلمة الظروف. نقول ليك اللي كيبغيك اطريق في البحر يدير ليك، واللي كيبغيك كيدير المستحيل باش يقرب ليك، واللي كيبغيك ما كتمنعوش الظروف عليك، اللي كيبغيك كيخلق لك الظروف وكيهيئها ليك. وخلاصة القول، اللي كيبغيك واخا تكون في الظلام يشعل الشمعة ويقلب عليك. ايوا نزيدك ولا بركة عليك؟